السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم وحدة مربعة سهلة وبسيطة لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير. أتمنى يا رب إنه يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. مربعنا النهاردة أو بطانيتنا النهاردة بنستخدم في المربع الواحد 4 ألوان. بيكون عندي فيه لون اللي هي بتكون قاعدة المفرش، وعندي من جوه بيكون 3 ألوان. أنا استخدمت 3 ألوان بس لأني قررت اللون السيمون مرتين، لكن انتي بتستخدمي 1 2 3، واللون بس الثابت اللي هو رقم 4 هو بيكون لون القاعدة. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. هنبتدي نشتغل، يعني انت ممكن تشكلي في الالوان، مش شرط نفس تركيبة الالوان اللي انا اشتغلتها، بس هو على شرط ان يكون لون السطر الاخير هو الموحد معاكي علشان تشبكي بيه المفرش كله. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي اكون دائرة سحرية على 2 من الاصابع، بسيب مسافة من الخيط والف الخيط على ايدي كده بالشكل ده، وارجع للخلف واجي تاني للامام، اجيب الخيط عكس بعضه بشكل حرف الاكس وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحيه التانية. تكون عندي هنا حلقتين، بنزل تحت الحلقه الاولى اسحب الحلقه التانية واخرج بيها كده بالشكل ده. هلف ايدي وواحده واحده خرج الخيط من على ايديا، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه. طرف خيط البداية بحافظ عليه عشان يقفل لي الدائرة السحرية في النهاية. اما طرف الخيط المتصل بالبقرة او الشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. علشان اشتغل داخل الدائرة لازم اقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة واخرج منها بالشكل ده، عملت سلسله قفلت لي الدايره السحريه، وهتبقى معايا كمان جزء من ارتفاع الغرزه الاولى. طيب انا بشتغل 8 غرزه عمود بلفه، بعد كل عمود باخد سلسله، معنى اني محتاجه في اول السطر ارتفع 3 سلاسل ارتفاع العمود وسلسله بعده المسافه، يعني 4 سلاسل. هعتبر نفسي ارتفعت منهم سلسله، يتبقى لي 3، 1 2 3. وبكده بنكون اشتغلنا العمود الاول والسلسله اللي بعده. هدخل بقى اشتغل 7 عمود، بعد كل عمود منهم سلسله. ازاي بشتغل العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده لانه عمود بلفه واحده جاي من اسمه، اصبح معايا حلقتين. بدخل فراغي داخل الدائره، اسحب الخيط واخرج، معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منه. كمان سلسله، تالت عمود، سلسله. لو الدائره السحريه واسعه معاكي ومش عارفه تشتغلي، شد خيط البدايه ضيقي مركز الدائره. 4 سلسلة، 5 سلسلة عفوا 6 سلسلة، 7 سلسلة، 8 سلسلة. وهبتدي اروح فين حتى كمان احنا ممكن في الغرزة رقم 8 هرجعها تاني معاكم، معلش. هلف الخيط، هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقتين اللي في الاخر هبتدي اغير اللون في اخر غرزة. بقفل عقدة بداية، بسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين اللي عندي على الإبرة، بسحب كل الخيوط اللي معايا في الخلف. بس قبل ما اسحب واروح اقفل بغرزة منزلقة ما ننساش السلسلة، المسافة ما بين كل عمود وعمود. بعد 1 2 رقم 3، الغرزة رقم 3 بدخل فيها واخلي معايا كل اطراف الخيوط. هسحب الخيط واخرج من هنا ومن هنا بغرزة منزلقة. هتقولوا لي طب يا رندا ما هو لون السيمون باين في الجزء الاخير ده، ما احنا كده كده هنشتغل عليه. السطر اللي جاي انا بشتغل غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود بلفة مع بعض، بعد كده باخد سلسلة. بس بشتغل فين يا بنات؟ ما بشتغلش على العمود نفسه، بشتغل على السلسلة اللي كنا بناخدها مسافة. اذا انا محتاجة امشي لغاية السلسلة بمنزلقة. بعد كده هبتدي ارتفع 1 2 3، وهعتبره اول عمود عندي في غرزة الكلاستر الاولى. بعد كده هلف الخيط، هدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة. تاني مرة الف الخيط، هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة. كده معايا 3 حلقات لل3 اعمدة، الف الخيط واخرج منهم. باخد سلسلتين مسافة 1 2، وهنروح فين؟ هنروح نشتغل على السلسلة اللي بعدها. انا عندي العمود هسيبه، هروح اشتغل فوق السلسلة، هلف الخيط. انا معايا كده بقى حلقة اساسية. اول كلاستر بس بيكون معايا 3 حلقات، لكن بعد كده بيختلف. معايا حلقة اساسية، الف الخيط، هدخل فراغي فوق السلسلة، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين 1 2، واخلي الاساسية، الف الخيط تاني وادخل، اسحب الخيط واخرج، اخرج من حلقتين بس واخلي التالتة،
الف الخيط تالت مرة وادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي اخر حلقة عندي من العمود. زي ما قلت لكم اول كلاستر بس بيكون معايا 3 حلقات على الابرة، لاني انا بتبقى طبعا الحلقة الاساسية هي السلاسل اللي انا مرتفعة منها، لكن هنا بيكون معايا حلقة اساسية و3 حلقات، ال3 اعمدة اللي اشتغلناهم لغاية نصهم. هلف الخيط واخرج من الاربع حلقات واخد سلسلتين، 1 2، واكرر تالت كلاستر رقم 4، 5، 6، 7، 8. كده هنشتغل بقى فوق السلسلة والمكان اللي احنا طبعا كنا غيرنا فيه اللون، وهنشوف ان مفيش حاجة طبعا بعد ما اشتغلنا كده هتبقى باين. خلاص كده الشغل معايا انسجم، وبقى مفيش اي الوان واضحة او بارزة، ان هي طبعا احنا غيرنا اللون تحت. 1 2، وبروح فين؟ فوق غرزة الكلاستر نفسها، واقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. بيكون خلص معايا السطر رقم 2. هبتدي بقى اغير اللون للون التالت. بنشتغل فين بردك؟ بشتغل في الفراغات، بلف الخيط حلقة على الهوا، بقفل عقدة بداية، هبتدي اسحب الحلقة دي من تحت الحلقة اللي عندي. هنشتغل فين؟ هنشتغل في السلسلة، همشي بمنزلقة لغاية الفراغ اللي فيه السلسلة، وابتدي اشتغل هنا. هبتدي اشتغل هشتغل زاوية فراغ عادي، زاوية فراغ عادي، وهكذا. الزاوية بيكون فيها 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، برتفع 1 2 3، وبعتبره اول عمود عندي كده. 2 3 سلسلتين، كمان 3 عمود في نفس الفراغ، 1 2 3. بعد ما اشتغلت 3 عمود، سلسلتين، 3 عمود، وكونت اول زاوية موجودة عندي في المربع. احنا تحت طبعا كنا شغالين بشكل دائري، تمام يا بنات؟ لا دلوقتي هنحول الشكل دوت لمربع. سلسلة مسافة، بسيب تحتها الكلاستر، وبروح هنا في الفراغ اللي بعده اشتغل 3 عمود بلفة بس. 1 2 3. الفراغ اللي جاي زاوية باخد سلسلة بس قبل ما اروح له، اسيب تحت السلسلة الكلاستر دي، وبروح اكون زاوية مكونة من 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود. 1 2 3، 1 2 سلسلة، وكمان في نفس الفراغ 3 عمود. 1 2 3. السطر الاخير بيكون عندي هو سطر التشبيك، اللي هو بيكون السطر رقم 4. سلسلة، الفراغ بيكون فيه 3 عمود، سلسلة، زاوية، 3 عمود، سلسلتين، 3 عمود، سلسلة، فراغ عادي، سلسلة، زاوية، سلسلة، فراغ عادي، سلسلة. وبرجع لكم تاني نقفل السطر ده مع بعض، ونشوف السطر الجديد اللي هنقفل فيه الشغل بتاعنا شكله ايه. رجعت لكم تاني وكده. في اخر فراغ اشتغلت عمود 2 رقم 3. ابتدي اغير اللون تاني، ارجع للون السيمون تاني، بسم الله. وبدل ما هاخد سلسلة هروح اشتغل غرزة حشو. عندي هنا حلقة، بروح لاخر سلسلة ارتفاع 1 2 3، واسحب الخيط واخرج معايا على الابره حلقتين، بلف خيط واخرج منه. ليه عملت كده؟ عشان خاطر انا محتاجه ان انا في المكان الاول ابتدي اشتغل شغلي. خلاص هبتدي ارتفع 1 2 3، وهعتبرهم عمود بلفه وسلسله بعد منه، وفي نفس الفراغ تاني هشتغل عمود بلفه كمان. باخد سلسله، بروح للزاويه، عمود، سلسلتين، عمود، 1 سلسلتين، كمان عمود، سلسله،
في الفراغات العادية في الزاوية بس بشتغل عمود سلسلتين عمود، اما في الفراغات العادية بشتغل عمود سلسلة عمود، عمود سلسلة عمود. باخد سلسلة مسافة ما بين كل فراغ وفراغ واروح اشتغل عمود سلسلة عمود، سلسلة مسافة في الزاوية عمود سلسلتين عمود، في فرق اللي هي سلسلة واحدة بس، 1 2 عمود. طيب لو احنا بقى بنبتدي نشبك خلاص، معلش هرجع معاكم، احنا خلاص عارفين ان اول مربع لينا نشتغل عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، وما بين كل فراغ وفراغ في سلسلة، في الزاوية بس بزود سلسلتين. طيب انا كده اشتغلت في الزاوية عمود، باخد سلسلة، بجيب المربع المقابل ليا اهو، وابتدي عندي هنا بقى ايه، انا عندي ده وش المربع ووش المربع الناحية التانية، شايفين الزاوية اهي، بنزل من تحت السلسلتين، اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم بغرزة حشو، واخد سلسلة واروح اشتغل هنا العمود التاني اللي باقي لي. هنا كنت باخد ما بين كل فراغ وفراغ عشان اروح اشتغل في الفراغ دوت، كنت باخد سلسلة، لا مش هاخدها، وهروح تحت السلسلة اللي كانت في الجهة المقابلة، هسحب الخيط وهخرج واعمل غرزة حشو. في المرحلة دي بقى هبتدي اروح هنا اشغل عمود سلسلة عمود، كنت باخد سلسلة ما بين كل فراغ وفراغ، لا مش هاخدها، هروح لسلسلة، انزل من تحت اسحب الخيط واخرج واعمل غرزة حشو، ارجع اروح للفراغ اللي جاي عمود سلسلة عمود، مكان السلسلة في الفراغ اللي جاي بنزل اسحب الخيط واخرج واعمل غرزة حشو، هتقابلني الزاوية عمود سلسلة، اشبك في الزاوية المقابلة، ده المكان الوحيد اللي بشبك فيه في السلاسل اللي هي في نص الاعمدة، بعد كده سلسلة وادخل تاني في نفس الفراغ اللي ليا اعمل عمود. كده بيكون طبعا طريقة تشبيك وحدتنا النهاردة بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو، بتشبه شوية طريقة الجراني، بس مع اختلاف طبعا عدد الأعمدة أو عدد الغرز اللي بنشتغلها. طيب دي طريقة. في طريقة تانية ان احنا لما بنيجي نشتغل السطر الأخير نفسه بنشتغله بغرز الحشو، بشتغل على الأعمدة نفسها غرز حشو، وباجي عند السلاسل ابتدي بدل ما باخد سلسلة بشبك في الفراغ اللي تاني. يعني بصوا أول مربع بيكون بالنسبة لي ازاي، دي طريقة التشبيك ايه الأولى عفوا. دي لو انا بشتغل يا بنات بالشكل ده. طيب انا بقى لو بشتغل بالطريقة اللي هي ايه، غرزة الحشو، لو انا عايزة اخر سطر بغرزة الحشو، انا بس دي مجرد بديل، لكن الطريقة الاساسية اللي احنا شرحناها مع بعض. هكمل بقى العمود الاخير وهاخد السلسلة وهروح هنا فوق تالت سلسلة ارتفاع، بقفل بغرزة منزلقة وابتدي اسحب بقى اللون الجديد. في نفس المكان برتفع سلسلة، وفوق نفس الفراغ بشتغل غرزة حشو، والعمود اللي بعده غرزة حشو، والعمود اللي بعده غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هنا هدخل حشو سلسلتين حشو، ارجع على الأعمدة حشو حشو حشو، وهنا هاخد سلسلة وهروح حشو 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 سلسلة. طيب انا هنا بكون طبعا ده السطر كله بيكون كده، اني بشتغل فوق الاعمده كلها حشو، وفوق الزاويه حشو سلسلتين حشو، فوق المكان الفراغ اللي في النص هنا باخد سلسله. تمام يا بنات، فوق سلسله باخد سلسله. لما باجي اشبك في الجهه المقابله بيكون عندي نفس الغرز، باجي في المكان اللي هو طبعا في الزاويه باخد سلسله، بشغل الحشو واخد سلسله واشبك في الناحيه التانية في السلسلتين، وارجع اخد سلسله واشغل الحشو التاني. هشتغل عندي هنا مكان بقى السلسلة اللي باخدها ما بين الفراغ والفراغ، يعني ان هنا كان المفروض اخد سلسلة عفوا، بعد ما اشتغلت الزاوية باخد من الفراغ للفراغ سلسلة، لان السلاسل دي هي اللي ببتدي اشبك فيها. بعد كده اشتغل 1 2 3 واخد سلسلة. المربع التاني بدل ما باخد سلسلة بشبك في الجهة التانية، يعني انا بدل ما هاخد السلسلة دي لا هروح للحشو اللي بتبقى عندي هنا مكان السلسلة التانية واشبك فيها
حشو كده، وارجع اشتغل 3 حشو فوق الاعمدة، وارجع اشتغل فوق السلسلة الحشو بتاعتي اللي بشبك بيها. بيكون عندي الفراغات دي ما بين غرز، يعني هنا 3 حشو وهنا بيكون في 3 حشو، ومكان السلاسل بس هي اللي بشبك فيها يا بنات. ده لو انا هشتغل بغرزة الحشو. لو هشتغل بالطريقة دي شفناها، ولو هنشتغل بالطريقة دي بردك شفناها. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، وكمان تنول اعجابكم فضلا ليس امرا. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.